حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل 3 المرات. واش هذا رمضان؟ واش حنا صايمين؟ دخلت عليكم بوجه الله، واش هذا العمل كيدار؟ واش هذا العمل كيدار عباد الله من طرف انسان بالغ وبعقله وكيمشي للجامع وكيخرج عند الفجر وكيصلي وقال لك هو مسلم؟ واش هذا العمل كيدار؟ واش عباد الله حنايا حنا ما كنقويوش الكلاب الضالة، حنا ما كنحتويوش الكلاب الضالة، حنا ما كنديروش انتشار الكلاب الضالة، حنا كنحاربوا الكلاب الضالة، تنتقاتلوا باش نديروا مركز ايواء لجماعة الكلاب في الزنقة، تنديروا مجهود عباد الله. وها هما كليبات لقيتهم ذاك النهار الحال سخون، جمعتهم درت لهم بلاصة هنايا ياكلوا تيدوا على راسهم ويزيدوا. جاو الناس vaccinés كبار بعقلهم في النهضة الكبرى، النهضة الكبرى اللي ساكنين فيها الناس بعقلهم، الناس زعما اللي كيتذكروا. جاو اسيدي خرجوا من الجامع وصلاو، جاو عطاو السم لهاد الكلاب قتلوهم. وكتبت ورقة كتبت ليها ان الله يراك، ان الله راه الله كيشوف فيك، اتقي الله وما تسوقش ليا. قال لي عاودي راسك انت ولا الله ديالك، ياك سمعتو. وجا وقتل الكلاب عطاهم السم، ها هو قتلو عطاه السم. ناس النهضة الكبرى شوفوا شنو كيديروا، وجاو وقتلوهم ودروا ليهم البراكه عاود تقاديتها وقتلوهم. واش هذا كيدار عباد الله؟ واش هذا كيدار؟ كتقاتلوا اياه. بغينا نحيدوا النهضة للكلاب من الهواره كاملة، ولكن خصكم تعرفوا بان هاد الكلاب ماشي ديال النهضة الكبرى. المدن المجاورة كيجيبوا الكلاب وكيخوهم في المداشر ديال النهضة ديال هواره، وكيخوهم وكيجيو يتجمعوا هنايا. هاد الكلاب ماشي ديال هواره، المدن الاخرى كتنقي وكتجي وكتخوي وكيتكبوا هنايا. ولكن حشومه وعار يجي واحد بالغ وراشد يقتل جريوات صغار. علاش عباد الله؟ علاش؟ حشومه. اتقي الله وجه الله ورمضان. واش هذا عمل؟ اش صليتي؟ اش صمتي؟ اش ركعتي؟ هنا في الجر اش خرجتي؟ دخلت عليكم بالله. حتى هذا الحيوان دابا الا خرجت ليه راس على ما يشرب، دخلت عليكم بالله. شوف انا كنهضر منين جا وقف حدايا، ما جبتو ما قلبت عليه، ها هو حيوان ضال. ولكن شنو كيديروا هاد الحيوانات الضالة؟ اما يقتلوهم، اما يضربوهم الطوموبيلات ينشروهم في الزناقي، اما والاسلام والايمان. واعطوا اتساع لعباد الله، اعطوا الحيوانات اتساع، واعطوا الحيوانات اتساع. واش هاد الارض ديالك انت بوحدك؟ راه نهار تخلقت الارض، تخلق الحمار، تخلق الكلب، تخلق المش. وعباد الله اعطوا الحيوانات باتساع وبركة من هاد الاجرام. واش انت قاعد في دارك واكل شارب، ما عندك ما يدار تدور في الزناقي وتقتل في الحيوانات؟ واش انت بنادم؟ واش انت انسان؟ هاد الحيوانات اللي قتلتي دابا الذنب ديالهم على من؟ على من؟ دعيناكم الله، الله يهز فيكم الحق يا ربي، يا ربي باش ما صلاو عباد الله المؤمنين. هادشي اللي كنطلب، هاد الانسان اللي دار هاد الجريمة يا ربي يهز فيه الحق. الناس ديال النهضة الكبرى راهم فيكم ناس ما كيتقيوش الله، الناس ما كيخافوش الله، ما كيخافوش الله، ما كتخافوش الله. تخرج انت ودير هاد الجريمة، تدخل راسك تدخل دارك وتنعس، راه حشومه وعيب وعيب. حنا حنا ماشي بغينا نجيبوا لكم الكلاب، حنا كنتقاتلوا نحيدوا الكلاب، حنا كنتقاتلوا نحيدوا الكلاب من النهضة الكبرى. كنديروا المستحيل، كنديروا المستحيل، كنديروا المستحيل، وغنحاولوا نديروا المستحيل. ولكن نتوما ما فيكمش الرجال، نتوما الشماته، ما فيكمش الرجال. هذاك اللي قد يدير هاد العملية، هاد الجريمة هذه ماشي انسان. وحسبي الله ونعم الوكيل فيكم، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم.